اركن على جنب اركن. طيب اصبر بس. اركن ايه؟ اركن ايه؟ اصبر بس. اصبر ايه ده اللي انت بتعمله ده يا باشا؟ اطلع. ايه ده بس؟ اطلع اطلع. اصبر بس انت مريض. اصبر. اطلع. مين اللي مريض؟ اطلع. اطلع على درجة التمرين. مريض التمرين. اطلع بقول. اركن بس كده. اركن. اركن ايه انت؟ مين انت؟ اركن. انت مين انا؟ انت مين انا؟ انت مين انت ولا ايه؟ ايش يا باشا؟ انت عبيط ولا ايه؟ افتح المسوجر ده، افتح المسوجر ده. بس يا لعبد امشي يلا. افتح المسوجر. يلا من هنا. يلا بيس. افتح المسوجر. عبيط ولا ايه؟ ولا اوعى افتح المسوجر. بقولك افتح. بس عيب يا اسطى، عيب يا اسطى. بقولك افتح. لا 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 لا. بقولك افتح. لا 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 لا. انت عبيط ولا ايه؟ معاك الكاميرا يا عم. انت عبيط يا عم. اللي انت بتعمله ده مقلب. ده يهزر معايا. مقلب يا باشا. ايه كمامه وسرنجه ومفيش حاجه ومفيش. يا عم ده مقلب. ايه ايه يا عم؟ تلاش يا عم الحاجة انت فيه.